السلام عليكم شباب، شلون الصحة؟ ان شاء الله تكونوا تمام. وياكم سيوف العراقي. طبعا شباب، مثل ما تشوفون دخلت gameplay مجاني، بس خلنا نقتل هذا. تعال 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 تعال، وين رايح؟ إيه زين، gameplay مجاني. طبعا راح نجرب سلاح الجبار، مثل ما تشوفون شوية نغير من فئة المسلح، فبهذا ال game راح نجرب هذا السلاح. طبعا شباب، بس خلنا نقتل هذا. تعال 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 تعال، ولك موت. إيه زين، والله عندي lag يقتل بصراحة شباب، فمدى يعني اعذرون مدى اسيطر على التحكم، لانه شلون السلحفة من يمشي الجندي مالتي. فالمهم شباب، تعال تعال تعال، وين رايح؟ وين رايح؟ والله السلاح نار هذا. طبعا شباب، يعني انا احب هذا السلاح كلش. راح تقولوا ليش؟ لانه خارق لكل الدروع بنفس الوقت، يعني خرافي خرافي، يعني القوة مالته full. طبعا انا هسه الاكسسوارات مال السلاح مو كاملة عندي، لانه فتحته قبل يومين وهيك شيء، فان شاء الله افتحهم كلهم. فالمهم شباب، طبعا مثل ما تشوفون يعني سلاح نار بصراحة، فان شاء الله تعجبكم هذه التجربة، السلاح الجبار من المستوى الثامن، فئة الهجوم. تشوفون ال lag شباب لو لا؟ تشوفون؟ والله ما دا اسيطر والله. تعال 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 تعال، وين رايح؟ ولك تعال، راح نموت. اي والله زين مات. تشوفون شباب؟ والله عندي lag كلش قوي. تعال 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 تعال، لا لا بس وقف وقف، بس انا اطق لك صورة. عافية بالسبع، عافية عافية. ها شنو هاي؟ طبعا اكو واحد وراي شمر علي اي هذا. تعال تعال، ولك وين رايح؟ كفو، والله سلاح نار بصراحة. موت موت، لا تتعبنا، موت قبر. هلا بالحب، والله سلاح نار. okay، يلا نكمل ال game. طبعا هواي منكم عفوا، هواي من الشباب الله يخليهم قالوا سيف من تلعب احكي، لا تخلي اغاني، لانه نحب نسمع صوتك. وصلت هذا. لا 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 لا، بس تعال اقول لك، تعال اقول لك. عافية بالسبع. شنو هاي؟ ليش قتلته؟ الله يطيح حظك، ما انا قتلته. تعال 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 تعال، ولك. okay، فالمهم شباب، طبعا لا لا، راح اموت. فهو يعني قالوا سيف من تلعب لا تخلي اغاني، نريد يعني من تلعب انت احكي والعب على مود نسمع صوتك، لانه نحب نسمع صوتك وكذا. فان شاء الله شباب تدللون، ماكو مشكله، بعد منه هيك كله العب واحكي افضل، حتى ب joystick بعد منه هيك ما العب احسن. لانه تشوفون ال lag اللي عندي، والله سلاح نار. okay. هذا واحد تحت تحت، والله ما اقدر، يعني ما يفتر عندي الجندي. تشوفون؟ والله عندي lag كلش قوي، اعذروني شباب. بس قل وين رايح؟ وينه؟ بس تعال بس تعال. عافية عافية حباب. okay شباب، اي هذا واحد. تعال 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 تعال، ولا قوت. تعال نقتل الثاني. كفو، والله السلاح نار بصراحة، يعني كلش احب هذا السلاح، ما ادري ليش، يعني من دون الاسلحة الباقية هذا السلاح كلش عجبني. okay، والله نار. تعال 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 تعال، وين راح؟ اي هذا، بس تعال تعال، بس تعال، اوقف فوق، نطق لك صورة هسه توقف، ما تريد الصورة؟ موت. okay، فالمهم شباب، بعد منها هيك العب و احكي، يعني بعد ما اخلي اغاني، لعيونكم تدللون، لانه هو قالوا سيف نحب نسمع صوتك وانت تلعب. فبصراحه اكو مشكله بسيطه كلش. وين خلص العتاد؟ okay، وانا اقول ليش ما يعبي، شنو هاي؟ okay، خلينا نلعب بالمسدس احسن، بلكي تجي واحد يقتلني. خلينا نخليهم يقتلون احسن، على مود ما العب بالمسدس. يلا اقتلني، كفو يا الذيب، لان خلص عتادي فخليته يقتلني. المهم شباب، اكو مشكلة بسيطة كلش، هي شنو؟ انه يعني من العب ما اسيطر، يعني احكي والعب ما اركز، عرفت شلون؟ okay، فطبعا والله يضحكون هذول، والله لا قاعد صراحة. تعال تعال تعال، بس تعال اقول لك، تعال تعال، وين رايح؟ وين رايح؟ والله نار، يا سلام، وهلا بالسلاح. okay شباب، ان شاء الله تنال اعجابكم هذه التجربة البسيطة. ف ان شاء الله شباب، تعال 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 تعال، تعال. ليش طق علي اللغم؟ فان شاء الله شباب، يوم بعد يوم احاول انه احسن محتوى القناة للافضل والافضل، وشكرا لكم على التعليقات والدعم اللي دا اشوفه على المقاطع. الف شكر لكم، ممنون يا تاج راسي، الله يخليكم على الدعم اللي دا يصير. بالقناة المقاطع اللي انزلها. تعال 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 تعال، بس تعال، بس اوقف اوقف لعمة. لا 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 لا، راح يقتلني طبعا، بس اوقف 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 اوقف. هلا بالسلاح. okay، كل واحد فوق، فانا قلت له كفو. ايه هذا، تعال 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 تعال، وخلص ال game. لهنا وصلت لنهاية الحلقة. حاب اشكركم على طبعا، ان شاء الله نالت اعجابكم هذه التجربة، السلاح الجبار من المستوى الثامن، فئة الهجوم. طبعا حاب اشكركم على الدعم اللي يصير والتعليقات الرائعة. الف شكر لكم يا احلى مشتركين، ان شاء الله نالت اعجابكم هذه التجربة البسيطة. like للمقطع اذا عجبك، ان شاء الله حتى استمر مقاطع اخرى. مع السلامة. I've been chasing flesh and bones to feel something.